تمت إصابتي بمرض الشرجي. بسم الله الرحمن الرحيم، دفع الله ما كان أعظم. تمت إصابتي بمرض الشرجي. تعرفون مرض الشرجي اللي يصير هو يعني شلل نصف الوجه، تمام، يصيح عليه العصب السابع. الحمد لله على كل حال، ما نقدر نقول غير الحمد لله على كل حال. واعتذر منكم، ما اقدر اطلع لكم وجهي، تمام، لان اللي اني يعني صراحة وضعية يعني حرجة وصعبة كلش. اللي اتمناه واترجاه منكم تتمنوا لي بالدعاء والشفاء العاجل. كل شيء ما اريد منكم، لا like ولا كل شيء، الله شاهد علي، بس اريدكم تدعوا لي اصير زين واوقف على حيلي واصور وارجع لناسي واحبابي واهلي ان شاء الله. دعاء غير ما اريد منكم، فدوى اروح لكم وجزاكم الله الف خير. واعتذر عن الجميع عن قضية الاعلانات وعن قضية اي محتوى ما اقدر اصور، واتمنى تعرفون الموقف اللي انا بيه، واتمنى تبرون الذمة، وفدوى اروح لكم اني تدعوا لي بالشفاء العاجل. تحياتي لكم.